الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رئيس الحفلة المبجل حضرات الحكم، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة خطبة حول الموضوع المنهج الأمثل لمواجهة القضايا المستجدة. يا إخواني، من له أدنى إلمام ومن له أدنى نظر إلى البيئة التي نعيش فيها يعلم يقينا أن البيئة الإنسانية قد طغت إلى آخر حد من حدود الهمجية والبربرية، وطم الوادي على القليل وبلغ السيل الزبا. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بما عملوا لعلهم يرجعون. وتزلزل كيان المجتمع الإنساني النبيل، وتزعزع بناء الحياة في كل ناحية من نواحيها، وتراخى حبل من حبالها، وتفزفز رباط من ربوطها. يا إخواني البررة، كم من المسائل المستجدة والقضايا المعقدة من المسائل المادية والخلقية، والمسائل الدينية واللادينية، والمسائل الاجتماعية، والمسائل الفردية والنفسية تعانيها الإنسانية جمعاء. يا إخواني، من المشاهدة أن الإنسانية قد هانت عليها الإنسانية فلا تملك نفسها النفع والضرر، وقد فسدت عقليتها فلم تعد تصيغ البديهيات والجليات، وفسد نظام فكرها فتستحلي المرارة والخباثة، وبطل حسها فتبغض الصديق الحميم الناصح، وتحب العدو الظالم الغاشم. وقد أصبح فيها الذئب راعيا أمينا، والخصم الجائر قاسيا عادلا، وأصبح فيها المجرم سعيدا كريما، والصالح محروما شقيا، وأصبحت فيها العادات السيئات هنيئا مريئا. يا إخواني البررة، إن هذه البيئة التي ينعكس فيها كل شيء، وهذا المناخ الفاسد السام الذي يعيش فيه النبي الشريف الكريم، إنه يرى هذه البيئة المنعكسة المتقلبة فيهلف على النفس ويضيق بها العيش ضرعا، فيدعو الموت فيقول: إذا وصف الطائي بالبخل مادر، وغير قسا بالفهاهة باقل، وقال السهى للشمس أنت ضئيلة، وقال الدجى للصبح لونك حائل. فيا موت زر إن الحياة ذميمة، ويا نفس جدي إن دهرك هازل. يا أيها الخلان، أما كان الخلاعة انتهى إلى الاستهتار؟ أما كان تعاطي الربا ومعاملته إلى حد الاغتساب واستلاب الأموال، بل إلى حد الجشع والنهم؟ أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ أما كان القسوة والظلم إلى حد الواد وقتل الأولاد بطرق متنوعة مزخرفة، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة؟ أما كانت المواهب البشرية ضائعة في أغراض خسيسة التي تسوق البشرية إلى هوة الهلاك والدماء والخراب؟ يا أيها الإخوان، إن هذه البيئة المنعكسة المتقلبة فيهلب على النفس ويضيق بها العيش زرعا. يا إخواني البررة، إن هذه البيئة الحيوانية ضيقا، إنها تتفقد القيادة المخلصة الأمينة التي تؤديها إلى شاطئ الأمن والفلاح، إنها تنتظر السيادة الجامعة المتناسبة التي تجدف سفينتها المستغرفة، إنها تنتظر الزعامة القوية التي تنجيها من الخوارج النفسية والدواخل القلقة، إنها تشخص أبصارها لمنهج مستقيم قويم يرشدها إلى غايتها المنشودة. يا إخواني، إن هذا النظام الإلهي الذي تشتاق إليها الإنسانية هو الإسلام.
إن هذا الإسلام هو الذي يكون غذاء للإنسانية. إن هذا الإسلام هو الذي يكون علاجا للبشرية. إن هذا الإسلام هو الذي يكون طمأنينة للغرائز الإنسانية. يا إخواني، لا أريد إطالة الكلام وأعود إلى مسك الختام وأكتفي بالصلاة والسلام على خير الأنام. وبعد